السلام عليكم، كيف حالكم؟ اليوم في المطار مو عشان الشغل، اليوم نسافر مع ماما اللي أول مرة رح تطير وتخاف من الطيران وتكرهني. جميع سياحنا من الخليج اللي جاوا قالوا أن أذربيجان دولة ممتازة وجميع زاروه، فكيف أنا ما أروح؟ راح أروح وأشوف وأسوي لكم المقارنة بين بيلاروسيا وأذربيجان، وأهلا بكم في قناة بساطة بيلاروسية. هلا. أشوف أنه انطباعاتي كانت أعلى من اللازم. أولا شريحة الاتصال مع Unlimited إنترنت أنا اشتريت بتقريبا $30، شوي أكثر من $30، لما في بيلاروسيا نفس البطاقة تشتري ب10-15$ حسب الموسم. بعد ذلك أخذت سيارة للتأجير وأخذوا مني إيداع ديبوزيت ب$170 من البطاقة، وقال أنه راح يكون استرجاع بعد 3 أسابيع. لما في بيلاروسيا أنت تعطي كاش $50-100 حسب الوكالة، ويسترجعون المبلغ لما توصل السيارة. بس مطار صراحة كثير حلو والجو ممتاز دافئ. ناس يمشون نص الشارع ما يعرفون قواعد السياقة كذا، يعني عشوائي. لحظة أوليانا، لحظة وين؟ تمام. لحظة هذا مشعل. الحين توك واصلة، ما بعد استوعبتي، ما برمجتي انك في مدينة حية وفيها سياح وفيها أنظمة مختلفة متعودة على الهدوء في بيلاروسيا وفي منسك والنظام. لا، هنا الوضع غير. أنت تعلمني أشياء عن أذربيجان؟ نعم، أعلمك عن أذربيجان وعن دول كثيرة بحكم إني سعودي يعلمني أشياء عن أذربيجان. أنت تحسينها قوية صح؟ بس لا. أذربيجان أنا تقريبا من أوائل الناس اللي جاءوا وسووا تغطيات عبر السناب شات بداية 2016 في أذربيجان. زرت أذربيجان أكثر من يمكن 12 مرة، أقمت فيها فوق 100 يوم، فأعرفها. وإن شاء الله أني أغير الفكرة هذه. بيب بيب لازم أنك أنت وأنت تمشين تسوين بيب بيب. النظام صح، السواقة هنا شوي صعب، لكنه مع الوقت تتعودين إن شاء الله. إن شاء الله. أهلا وسهلا. الحين وصلنا إلى منطقة 28 مايو اللي في قلب العاصمة باكو. منطقة فيها ملابس، أكل، يعني تجون إلى هذه المنطقة عشان التسوق. لاحظنا أنه أسعار الأكل، أسعار الملابس هنا أغلى شوية مقارنة لبيلاروسيا. صحيح. لكن في نفس الوقت أنا وأمي سكننا في الفندق واستأجرنا السيارة، فأسعار الفنادق ومطاعم والمقاهي لا، الفنادق والسيارات في أذربيجان أرخص من بيلاروسيا فعلا، لكن المعيشة في بيلاروسيا أرخص من هنا. والله مش هنبدأ رايكم كيف الشكل؟ مضبوط حلو. طيب، شفت المدينة القديمة؟ شفت الأماكن السياحية؟ عندنا مثل هذا الشيء اسمه قرية تقليدية دودوتكي. تيجي أيضا تقدر تجرب ملابس تقليدي بيلاروسي وتشتري بعض الهدايا تذكارية. هذه المدينة القديمة في وسط باكو، وفي مثلها أكثر من مدينة في بيلاروسيا. زرت مدينة نانوس أيضا. من جهة الأماكن التاريخية والسياحية والثقافية في بيلاروسيا في كثير أماكن. مينسك كاملة، ما في مركز معين. مينسك بشكل عام فيها كثير أماكن سياحية أو ممكن نقول أماكن تاريخية. هنا هذه المدينة القديمة داخلة في منظمة اليونسكو للتراث العالمي بالحصن، وموجودة باقي، فيها كافيات، فيها مطاعم،
فيها الاشياء اللي شفتيها، الاشياء تقدر تجرب الاشياء الشعبيه او التراثيه الموجوده في البلد. نقدر نقول أنه من جهة الثقافة والتاريخ الدول متشابهة. من حيث طبيعة، أذربيجان مشهور بالجبال والبحر، بيلاروسيا مشهورة بالأنهار، بحيرات والغابات. صحيح، تغطي نسبه كبيره 70% تقريبا. كيف الاجواء؟ الأجواء ممتازة الصراحة. عندنا الحين في مينسك نفس درجة الحرارة، بس مطر كثير. إيه؟ هنا لا، العاصمه قليل يكون مطر، واذا جاء مطر يكون خفيف مو مره كبير. بس عندكم هواء قوي هنا. باكو من اسمها ومعناها بالاذري انه بلد الرياح، دائما هواء، فاذا صار هواء للاسف ما تقدر تتمشى، تخرب الجو كامل وتصير اضعاف البروده. كيف الجو في الصيف؟ الصيف شهر 6، نهاية شهر 6 وشهر 7 كامل للأسف حر توصل إلى 40، خاصة هذه السنة صارت، كانوا متضايقين السياح كثير من الحرارة. لكن في قوبة وقبلها لا، الأجواء حلوة توصل يعني إلى 33. والوضع عندكم؟ الوضع عندنا أنه درجة الحرارة أحيانا تصل 30، بس معظم الوقت 25 27 في الصيف شهر 7. إيه. حلو. هذا جونا. مطر موجود قليل. في الشتاء شو هنا؟ الشتاء هنا في باكو نادر ما يكون في ثلج أو نزول الثلج، وإذا صار يكون أسبوع إلى أسبوعين كحد أعلى. لكن في قوبة وقبله ومناطق الجبالية في جبال القوقاز ثلوج كلها. عندنا في الماضي الشتاء كان قاسي، الحين صار يعني غير الوضع. درجة الحرارة المتوسطة 10-15 تحت الصفر. انتم تحسون انه الجو بارد جدا جدا؟ لا صراحة لا، اذا عندكم ملابس مناسب، الاجواء مناسبة. صحيح. وبيوت كلها فيها في كل بيت تدفئة مركزي، فلذلك ما تخافوا. بس اكيد ابرد من هذا المكان. بس لا، عندنا في الخليج ترى ثقافة الرحلات الشتوية وفي الشتاء للأسف قليلة شوي، سواء في أذربيجان أو في إن شاء الله حبة حبة. ايش رايك في الشعب الأذري؟ الصراحة أقول لكم إنه شعب كثير طيب لطيف وكريم وتعاملهم ممتاز، ويتكلمون معظمهم اللغة الروسية الحمد لله. لكن في فرق، بداية السياحة إلى وقتنا هذا صارت في تغيرات، وهذه أغلبية الدول تصير فيها سياحيا للأسف. بعد ما تكثر الرجل الخليجية أو السياح في البلد يصير في عمليات غش، مثل الفواتير المطاعم، مثل تسعيرات التكاسي، وبعضهم ما يشغل عدادات، وفي أشياء كثيرة اللي معتاد عليها السائح في الغش. ودائما ننصح ونتكلم بالتعامل هذا، أنك دائما تكون دقيق وحريص في التسعيرة، في التدقيق، في أي شيء راح تطلبه من البلد السياحي أو أنك موجود فيه، لازم تشوف بالتفصيل. عندكم بيلاروسيا لحد الآن ولا مرة صار هذا الشيء. الناس الشغالين في مطاعم، مقاهي، تكاسي ما يكذبون. فنعم، بالنسبة لي هنا هذا الشيء ما كان كثير لطيف، وإذا مش مشعل ما كنت أعرف وأدفع كذا، بس لاحظنا أنه في غش. بدأت السياحة في أذربيجان بداية 2016 شهر مارس تحديدا، بعد ما سووا تسهيلات لدخول الخليجيين إلى أذربيجان، فيزا من المطار. هذه بداية السياحة. تقريبا سنتين. لا، هذه السنة الثالثة. السنة الثالثة. يعني في بيلاروسيا نقدر نقول انه بدأت سياحة خليجية منذ 3 أشهر. صحيح. يعني الصيف بس. اي الحين ثلاث مواسم مرت على أذربيجان للسياحة الخليجية. وانا اشوف انه فرق، احد الفروقات اقدر اقول فروقات رئيسية، انه في بيلاروسيا عدد الخليجيين قليل جدا، وممكن سمعتهم مشاهير قالوا انه جيت بيلاروسيا حيصيرنا حلو. هنا يعني صراحة محجبات خليجيين في كل مكان. الدولة خلاص استوعبت سياحة، بدأت سياحة، نحن لسه نتعلم. أول ما بدأت ما كان في طيران مباشر من الخليج كامل إلا عن طريق دبي، لكن حاليا دبي، أبو ظبي، الرياض، جدة، كويت، بحرين، قطر، كل دول الخليج تطلع طيران من بلدها. ونفس الحكاية الطيران الأذري يشتغل على أكثر من وجهة في الخليج. لكن بيلاروسيا في الطيران الأوكراني فقط عن طريق أبو ظبي طيران الاتحاد، وإذا غير مباشر عن طريق أوكرانيا أو تركيا أو جورجيا أيضا. لحظة، في نقطة مهمة.
ومن هنا بعد من مباشر. هنا فهنا تذكرة الطيران ذهاب والعودة $300 تقريبا لشخص واحد، رحلة 3 ساعات. فلذلك إذا قررتوا يوما ما أن تزوروا أذربيجان وبيلاروسيا في نفس الوقت أهلا وسهلا بكم. فكما تشوفون أذربيجان دولة إسلامية فيها جوامع، مساجد، كثير محجبات ومطاعم حلال. بيلاروسيا دولة مسيحية بس عندهم تسامح للأديان، سواء حتى لو ما عندك دين عادي. الجوامع والمساجد الموجودة في بيلاروسيا تقريبا 12 مسجد وجامع، هذا على حسب زيارتي اللي أنا زرتها واللي سمعت فيها، في أرجاء البلد كامل. كل شيء عندهم مسموح، الحجاب، العباية، النقاب، لأنه أصلا عادي ولا في منع رسمي من الحكومة لهذا الشيء. وللأسف الشديد لازم أقول لكم أنه الأكل البيلاروسي يخسر. المطبخ الأذري من أفضل المطابخ العالمية والمميزة، وبالتحديد اللي يفضلها الشعب الخليجي بحكم أن فيها رز، فيها مشاوي، فيها كل الأصناف اللي يقدسها المسافر الخليجي ويبحث عنها دائما بالدول اللي سافرها. ونحن صراحة جينا ونحس أنا أحس إنه صرت شوية سمينة، لأنه بس ناكل وكل لحم كل رز، يعني أكل كثير لذيذ وطيب. لما تجون بيلاروسيا لازم تسوون رجيم كذا التخفيف يعني اللي بيروح سياحة علاجية. هلا. الساعة 10 الحين، نحن في الشارع النظامي، صح؟ شارع نظامي سنتر مدينة باكو، وشارع المشاة المعروف هنا. ايوه، هنا تشوفون انه الناس يمشون، عائلات، شباب، المدينة لم تقف، الحياة لم تقف. وفي بيلاروسيا نفس الشيء، عندنا شارع زيبيتسكايا، هي أصغر شارع هو أو هي؟ شارع لخبطيني حتى اللغة ضربت عندي. شارع أصغر من هذا الشارع، بس نفس الشيء بعض الأشياء مفتوحة لحد الساعة 6 الصباح. أيضا مولات، مراكز تجارية عندنا مفتوحة لحد الساعة 10 11. نفس أذربيجان، المولات تقريبا للساعة 10 11. هنا في بعض المطاعم، بعض الكافيات تفتح للساعة 2 كحد أعلى وتسكر. لكن وش اللي يفرق أو المقارنة؟ مساحة كبيرة أوسع وعدد الناس شوفوا، والتشعب كثير في شارع نظامي، في مسارات كثيرة للمشاة. فالحمد لله في العالم في ناس اللي ما يتعلمون من أخطائهم، ما يتغيرون مثلي. فأنا رجعت بيلاروسيا وتذكرت إنه ما سجلت نهاية الفيديو. فالحين باختصار عشان ما أطول انطباعاتي بشكل عام عن أذربيجان. دولة متطورة بالتأكيد، دولة حلوة، مناظر حلوة، كثير إمكانيات الترفيه، مش غالية. بس أنا ما ارتحت. أنا الشخص متعود على كثير من الأشياء، سافرت كثير بس ما ارتحت. زحمة دائمة، ما في هدوء. داخل المدينة يعني وسط المدينة متطور، الباقي شيء مختلف، عالم ثاني، مو مثل يعني عاصمة واحدة. ناس يسرقون، يخشون، هذا الشيء بالنسبة لي مش مقبول. في بيلاروسيا هذا الشيء يعني مختلف تماما، فلذلك أتوقع أنه من هذه الجهة بيلاروسيا أكثر تطورا. إن شاء الله أنتم استفدتوا من الفيديو، ولا تنسوا السبسكرايب ولايك. إذا
رأيكم يختلف من الرأي ورأي مشعل مستنطر في أوروبا، تفضلوا اكتبوا لي في التعليقات، رح نناقش الموضوع. شكرا جزيلا مرة ثانية للمشاهدة، وأشوفكم قريبا، ومع السلامة.